comme la précédente vidéo, donc soit f est une fonction numérique définie par f de x est égal à la racine carrée de x au carré plus 1. La question 1 montrait que l'équation f de x est égale à 1 sur x admis au moins. مزيان au moins يعني كتبين لي بانني غنخدم بجوج ديال الشروط. Au moins une solution alpha dans l'intervalle 0,1. Trouver un encadrement de alpha d'amplitude 0,5. donc انا نخدم بلا méthode ديكوتومي. مزيان هنا ديما باش تنبداو اون بوز وردوا معايا البال. راه لا فونكسيون اللي عندنا عندك شحال واحد غيمشي غيبقى يحسب اف كونتينيو على هذا، راه خصني هاد الاف خصني نبدلها. شوف معايا مزيان. دونك قبل ما ندير اون بوز حنا بغينا نبينو بان اف دو اكس est égal à 1 sur x. بغينا نبينوها بلي كتقبل لينا حل على الاقل، يعني او موان. هذه بعداش كتكافئ ليا؟ كتكافئ ليا ان f de x موان 1 sur x كتساوي 0. دابا شحال هادي كنتيجينا هنا عدد وكنحولو لهنا وكنردو. دابا هادي غنسميها انا واحد لا فونكسيون جي دي اكس. صافي نسميو واحد لا فونكسيون جي. دونك اون بوز g de x est égal à f de x moins 1 sur x. نعوضو غتعطينا الغاسين تاع x au carré plus 1 moins 1 sur x. دونك هذه هي g de x. دابا انا لا كونتينيتي و ليماج وهذا غنحسب لا فونكسيون g. g est continue sur d de g. ايوا انا خصني نحسب هاد d de g. Donc d de g اش غتعطيني؟ هي l'ensemble des x qui appartient à r tel que شوف معايا مزيان واحد الملاحظه. دونك مني خدمت بالجي دو اكس على هذا الشكل هذا، شوف مزيان، ولكن مزيان ملي درت هاد ليرور. مني خدمت بالجي دو اكس في هذا الشكل هذا اشنو لقيت بانه فاش غادي نجي نعوض انا غادي نبغي نخدم في 0 1 وهاد لونسومبل هادي بلاتي نكتبها نيت مزيان. دي دو جي شكون هي؟ دي دو جي هي لونسومبل يعني خصها اكس او كاري لونسومبل دي اكس باسي 1 بيت اكس او كاري خصها تكون سوبيريور او ايكال 0 اي x خصو يكون ديفيرون 0. هذه توجور فيريفي x au carré plus 1 ديما كبر من 0 دونك محققه، وهذه x ديفيرون 0 يعني المعنى ديال هذا الشيء كامل هو ان r ايطوال هي دي دو جي. وإلا كانت r ايطوال هي دي دو جي يعني انه فاش غنجي نبغي نحسب f نبغي نحسب جي دو 0 ما يمكن ما عنديش الحق نحسبها. علاش؟ حيت نابارتيان با لونسومبل ديفينيسيون. صافي دونك انا غنحاول نوضع بوز. دونك هاد الميثود هادي ما خداماش. اش غادي ندير؟ انا شنو عندي؟ f de x est égal à 1 sur x. كاين حل ندير جداء الوسطين بجداء الطرفين. برودوي دي مينيموم est égal à برودوي دي زيكستريميتي. دونك هي x f de x يعني هذا في هذا بحال عندنا f de x على واحد تتساوي لي واحد في واحد كتساوي لي واحد. عاد من بعد ندير x f de x moins 1 est égal à 0. صافي مزيان. دابا فاش غنبغي نحط مجموعه التعريف غتجي لي مجموعه التعريف هي ار لونسومبل ديفينيسيون هي ار. دونك غادي نبوزي اون بوز هذه هي جي دو اكس. غادي نكتبها هنا اون بوز جي دو اكس est égal à x f de x moins 1. مزيان يلا نمشي نشوف لا كونتينيتي. دونك جي اي كونتينيو sur نكتب الصيغه ديال هاد دي دو جي. نكتب الصيغه ديالها هي اكس الغاسين تاع اكس كاري بلس 1 موان 0. مزيان. دونك هذه مجموعه التعريف ديال سور دي دو جي. واصلا دي دو جي شكون هي لونسومبل دي اكس كي ابارتيان ار تيل كو هاد الاكس كاري بلس 1 سوبيريور او ايكال 0. دونك هذه توجور فيريفي ديما محققه ديما كاينه. اذا لونسومبل ديفينيسيون هي ار. صافي دونك G est continu sur l'ensemble R. حنا ما بغيناش R بغينا et comme ولا et puisque et comme هاد l'intervalle 0 1 inclus dans R alors G est continu sur l'intervalle 0 1. مزيان.
دونك ها هي جي خرجت لنا كونتينيو سور لانترفال 0 1. اش بقى ليا؟ بقى لي نحسب لي زيماج. ردوا البال شحال واحد غيمشي يخدم اف. دونك حنا راه حاولنا نردو كلشي زيرو وخدمنا بالجي. دونك جي دو زيرو هنا عندي الحق نحسب جي دو زيرو، غتعطيني زيرو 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 موان زان، ها هي. و جي دو ان غتعطيني ان فوا ان بلس ان غاسين دو دو موان زان. حنا كنعرفو غاسين دو دو راه كبر من غاسين دو دو راه كبر من واحد، دونك هذا غادي يكون بوزيتيف وهذا راه نيجاتيف. واصلا دونك جي دو زيرو فوا جي دو ان غادي يساوي ليا الموان نتاع الغاسين دو دو موان غاسين دو ان اللي غيكون ان نومبر نيجاتيف. صافي. دونك هذا سي ان نومبر نيجاتيف. اللي ما عرفش اللي ما بالوش هنا قرينا في الكاتريم بان فاش كنبغيو نقارنوا بين عدد وعدد كنديروا لا ديفيرونس، ولا كان عنده واحد فيها الغاسين كنرفع هذا وسيتنا يعطيني جوج وهذا وسيتنا يعطيني واحد. دونك جوج راه صغار من واحد، ولا درت جوج ناقص واحد يعني تعطيني عدد، ودي جوج راه كبر من واحد، ولا درت جوج ناقص واحد تعطيني عدد موجب. مزيان. دونك حنا الشرط الثاني هو تحقق. سمحوا لي راه ضربني شويه البرد داكشي علاش. دونك هنا الشرط هو راه تحقق. مزيان. دابا اش غادي نقول؟ دابخي لو تيوريم دي فالور انترميديير. دونك غنكتبها هنا، غنحاول نكتبها هنا. صافي. دابخي لو TVI لو théorème des valeurs intermédiaires اش غنقول لهم؟ il existe واحد الالفا appartient à l'intervalle 0 1 tel que g de x او لا f de x. عرفت البال g de x او لا نكتبو هنا g de x اللي عجبكم. يلا نكتبو f de x. شنو يعني x f de x moins 1 est égal à 0، يعني سيتادير هذه هي g de x، يعني أن x f de x est égal à 1، c'est-à-dire qu'il existe واحد الألفا appartient à 0 1 tel que f de x est égal à 1 sur x. وهذا الشيء اللي بغينا. صافي. انت اللي كتبتي لي كاع جي دو اكس est égal à 0 راه بارك، راه كافي انها تبين بانه مزيان. دونك السؤال الثاني هو بغاو ان انكادرمون دومبليتود 0.5. نرجع للتعريفات ديالي. غنحسب لومبليتود ديال الانترفال اللي عندي انا. لومبليتود ديال 0 1 اش غادي يكون؟ هو 1 موان 0 اللي هو 1. غنمشي نشوف السونتر دو هاد الانترفال دو 0 1. السونتر ديال هاد الانترفال هو 1 ناقص 0 على 2 اللي هي 1 دومي. مزيان. غنمشي نحسب اف دو 1 دومي. دونك اول حاجه بعدا خصني نديرها نرسم واحد المحور. ها هو نديرو هنا. فوالا. واش كيبان لكم لا؟ فوالا. هنا غنحط الانترفال 0 1. حسبنا السونتر ديالو جانا هنا، الوسط ديالو جانا هنا 1 دومي. مزيان. دونك عندي ليماج دو 0 شحال لقيت عدد سالب. ليماج دو 1 لقيت عدد موجب. غنحسب دابا ليماج دو اف دو 1 دومي. اف دو 1 دومي اتونسيون جي دو 1 دومي. نرجع للجي. شنو هي الجي؟ ها هي الجي، هي اكس يعني هي 1 دومي لا راسين دو 1 دومي au carré هي 1 sur 4 plus 1 moins 1 اللي غتعطيني 1 دومي racine de 4. 4 plus 4 هي 5 plus 5 sur 4 هي الرacine de 5 sur 2 moins 1. دونك هذه باش نحسبوها غتعطينا الرacine de 5 sur 4 moins 1. باش غنعرفوا بان هذا العدد راه غادي نعرفوا بان هذا العدد راه ما كانش يبان لكم. باش غنعرفوا بان الغاسين دو 5 سور 4 موان 1 شكون اللي كبير في هادو؟ ارفع هذا اس 2 غيعطيك 5 على 16. 5 على 16 واحد العدد اللي فاش كيكون النيميراتور صغر من 16 صغر من الدينوميناتور صافي راه تيكون عدد صغير من واحد. دونك هذا العدد راه صغر من واحد، اذا هذا العدد راه نيجاتيف. ما قديتيش تجبدها غتشد الكالكولاتور تحسب غاسين دو 5 على 4 وتشوف شحال كتساوي تنقص منها واحد وتعطيك عدد سالب. مزيان. دونك هنا الاشاره ديالو قلنا سالبه، اذا غندير هنا وغنحط الموان. مزيان. دونك عندي موان غادي يتقصى هذا الانترفال، هذا هو اللي غيتقصى وغادي نمشي للانترفال يعني الفا. دونك الفا appartient à l'intervalle 1 demi 1.
دونك الفا ابارتيان ان انترفال 1 دومي 1. سمحوا لي مزيان باش تبان لكم مزيان. دونك الفا ابارتيان ان انترفال 1 دومي 1. نسد الان خصني نشوف لومبليتود هذا، لومبليتود دومبليتود هاد الانترفال لومبليتود ديالو شنو هو؟ هو 1 ناقص 1 على 2 اللي هي 1 ناقص 1 على 2 هي 2 على 2، 2 ناقص 1 هي 1 على 2، هي 1 على 2 اللي كتساوي لنا 0.5. هذا هو لومبليتود اللي بغاو. دونك غادي نجي فينالمون دو الفا راها كومبري اونتر 1 دومي اي 1. صافي وحنا سالينا. نتمنى ان هاد لا فيديو تكون واضحه وتكونوا استفدتوا فيها، وموعدنا مع فيديو واحد اخر. غنبقاو ديما في تيغون دي فالور انديميديير عاد من بعد غنشوفوا لا فونكسيون.